مثلث الحوادث أو هرم الحوادث مصطلح بيستخدم في السلامة والصحة المهنية عشان يوضح العلاقة بين الحوادث. يعني إيه؟ يعني كم حادثة بسيطة يقابلها حادث جسيم. بعض الروايات تقول لك 600 نرمس ممكن تؤدي إلى ماينور أكسيدنت، حادث طفيف. وممكن أقول 10 حوادث ميجور جسيمة قد تؤدي إلى إيه؟ إلى فاتيليتي، وفاة. يبقى فكرة مثلث الحوادث وهو مصطلح عشان يوضح العلاقة بين الحوادث، زي ما أنا قلت لحضرتك كم حادثة يقابلها وفاة. عايز أعرف الوفاة عندي ممكن تحدث بسبب كام نرمس، بسبب كام unsafe act unsafe condition، بكام minor accidents وإلى آخره. في هذا المثلث بيقول لك أو بيوضح لك كلما زاد عدد الحوادث البسيطة في قاعدة الهرم كلما زادت احتمالية الحوادث الخطيرة أو احتمالية حدوث وفاة داخل بيئة العمل. كلام منطقي جدا وكلام واضح. اللي ابتكر مثلث الحوادث هم عالمين، عالم يطلق عليه فرانك بيرد وعالم يطلق عليه ويليام. فرانك بيرد حلل 1.7 مليون تقرير حادثة، يعني عمل اناليسز لكم حادثة؟ 1,700,000 في 300 شركة، واستنادا وبناء على تحليل هذه الحوادث توصل إلى هذه النظرية. يعني استنادا لإيه؟ لتحليله، استنادا ل 300 شركة طلع بنظرية، طلع بشكل هرمي للحوادث. قال في ايه؟ قال في قاعدة الهرم ان 300 ألف unsafe act قد يؤدي إلى 600 نرمس، وان 600 نرمس قد تؤدي إلى 30 ماينور. ماينور يعني ايه؟ طفيف، حادث ايه؟ طفيف. وال 30 ماينور قد يؤدوا إلى 10 سيريس أو ميجور، 10 حادث جسيم. والعشرة حادث جسيم قد يؤدي إلى واحد فاتيليتي، يعني وفاة واحدة. مين اللي قال النظرية دي؟ فرانك بيرد. قالها استنادا لإيه؟ للتحليلات اللي هو عملها لل1.7 مليون حادثة في 300 شركة. على هذا الصعيد وهذا المثال ويليام عمل برضو نظرية استنادا للأناليسز والتحليلات اللي عملها للحوادث على مدار عمله، فطلع بنتيجة وقال لك أنا هعمل هرم الحوادث. قال لك ان 300 حادثه with no injuries، يعني 300 حادثه without اصابه قد تؤدي الى 30 ماينور. اما ويليام بيقول لك ايه؟ بيقول لك 300 نيرمس اي حادثه بدون اصابه قد تؤدي الى 29 حادث ماينور، و29 حادث ماينور قد يؤدي الى واحد ميجور انجرز، اصابه ايه؟ اصابه جسيمه. ولكن خلي بالك من نقطه مهمه. جه هنا عالم اسمه ادوارد ديمينج قال لهم لحظه، ايه اللي انتوا بتقولوه ده يا عم ويليام يا عم بيرد؟ الحوادث بتحدث بسبب البور مانجمنت سيستم، مش بسبب الكلام اللي انتوا بتقولوه ده. فادوارد ديمينج شويه راجل راكز، قال لا، يعني حضرتك بتستند على التحليلات اللي انت عملتها، ولكن ده يرجع لوجهة نظرك انت، ولكن الحوادث بتحدث بسبب البور مانجمنت سيستم، فقر النظام الاداري او الاداره.